بكره السوق هيرفع، بكره السوق هيرفع. طب ولا بيرفع ولا بكره راضي يجي. الطماطم اللي بتشتريها ب4 جنيه ولا 5 جنيه أو اللي بيشتريها التاجر ب2 جنيه من الأرض وراها مأساة كبيرة للفلاحين. حسين عبد الرحمن أبو صدام نقيب عام الفلاحين كشف إن قفص الطماطم 25 كيلو بيتباع دلوقتي ب50 جنيه، يعني الفدان كله بيعمل 40,000 جنيه في الوقت اللي تكلفته بتوصل ل140,000 جنيه، يعني الخسارة ضخمة جدا للفلاح. صدام قال إن سبب انخفاض الطماطم السنة دي بيرجع لزيادة المساحات المزروعة في العروة الحالية بشكل غير متوقع، ومع موجة الحر الأخيرة الطماطم نضجت بسرعة فالمعروض في السوق زاد قوي، وللأسف لا تنفع تتخزن ولا مصانع الصلصة قادرة تاخد الفايض، وكمان الصادرات قليلة، عشان كده الفلاحين بيخسروا بشكل كبير لدرجة إن 10 فدادين طماطم ممكن يخسروا 1,000,000 جنيه. أبو صدام حذر إن استمرار الوضع بالشكل ده ممكن يخلي الفلاحين يبعدوا عن زراعة الطماطم في العروات اللي جاية، وده خلاه يناشد الحكومة بسرعة التدخل لإنقاذ المزارعين قبل ما الأزمة تكبر أكتر. ودلوقتي قول لنا رأيك في أسعار الطماطم، شاركنا بتعليقك.